Bonjour mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, nous allons faire ensemble le lexique, la leçon des préfixes et les suffixes. Les préfixes et les suffixes, ce sont les éléments qu'on ajoute à un radical. يعني العناصر اللي كنزيدوا لواحد الكلمة الأصلية ولا أصل الكلمة كنزيدوا لها des préfixes. Des préfixes فين كيكونوا devant le radical. Et les suffixes كنحطوهم après le radical. Ça fait les préfixes et les suffixes pour former ou bien pour obtenir des mots dérivés باش كنحصلوا على كلمات جديدة مشتقة. يعني الكلمة الأصلية لو راديكال كيكون عندنا ومين كنزيدو les préfixes كنزيدوهم devant le radical les suffixes كنزيدوهم après le radical on forme des mots dérivés مشتقات ديال الكلمة. صافي وغادي نتفصلوا في هادشي أكثر خلال الدرس ديالنا إن شاء الله. J'observe et je découvre. Soyez prudents et roulez lentement quand la circulation est dense. يعني كونوا حذرين ou bien كون حذر وسوقوا غير بلاتي ملي تكون يعني تكون لا سيركولاسيون دونس يعني يكون الازدحام ويكون لومبوتياج وداكشي. Un piéton imprudent risque d'être victime d'un accident. يعني واحد الراجل اللي كيمشي يعني بغير حذر يعني ما كينتبهش في الطريق داكشي يقدر يتعرض ولا يكون ضحيه ديال حادثه السير. Il faut traverser la rue prudemment. خصنا نقطعوا الطريق ولا نعبروا الطريق prudemment. Quand on roule à grande vitesse مين كان نمشيو بسرعه كبيره la voiture devient incontrôlable. يعني السياره كترجع غير متحكم فيها ما كنقدروش نتحكموا فيها ملي كنكونوا ماشيين بشي سرعه كبيره وكتجي شي حاجه قدامنا دايزه هكا ما كنقدروش نتحكموا فيها باش نشدوا لي فران وداكشي. كما كتلاحظوا معايا هنايا عندنا دي مو اون كولور ديما كيكون عليهم الموضوع ديال الدرس ديالنا. بحال مثلا هنايا هذا بلو برودون شو مني زدنا لها هنا هيا شتي هيا برودون شنو زدنا لها ان هاد اي ام هذا قلنا سي préfixe علاش حيت حاطينو devant le radical le mot الكلمه الاصليه يعني قبل الكلمه كنسميوه préfixe. هنايا هيا برودون ديالنا وزدنا لا مون هذا شنو حطيناه après le mot après le radical هذا كيتسمى un suffixe. هذا suffixe un préfixe. صافي عندنا هنايا lentement le radical عندنا هو long. شنو زدنا لها ان سوفيكس يعني حطيناه ان élément كون بلاس ابري لو راديكال مون شتي حطيناه في الاخر ديال الكلمه باش حصلنا على لونتومون. هنايا سيركولاسيون لو راديكال هو سيركول شنو زدنا لها اسيون عطاتنا سيركولاسيون. صافي هذا سي ان سوفيكس. هنايا انكونترولابل فين هو لو راديكال هو كونترول شتي كونترول. هاد الكلمه شنو درنا لها حنا زدنا لها على فوا ان بريفيكس ان وزدنا لها ابل سوفيكس شتي هاد الكلمه زدنا لها في نفس الوقت بريفيكس اي ان سوفيكس. صافي pour former un mot dérivé باش كنحصلوا على واحد الكلمه جديده ولا المشتقات ديال كونترولي. صافي incontrôlable يعني غير متحكم فيها ما تقدرش تتحكم في شي حاجه. صافي سورتو لا فواتور ملي كتكون كترولي à grande vitesse. صافي قلنا les préfixes ce sont les éléments qu'on place après le radical plutôt avant le devant le radical يعني في الاول قبل هذا c'est un préfixe. le suffixe يعني في après بحال mon هنايا وبحال mon هنايا بحال assion. صافي هادو ce sont des suffixes. دوزو لي كيستيون ديالنا قال comment faut-il rouler quand la circulation est dense. كيفاش خصنا نروليو ولا نسوقو السيارات ديالنا ملي تكون لا سيركولاسيون مزدحمه وداكشي. il faut rouler lentement. صافي راه عندنا في لا فراز الاولى il faut rouler lentement يعني بلاتي علينا ببطء
il faut rouler lentement. La deuxième question, quel piéton risque d'être victime d'un accident؟ يعني شكون هو الراجل اللي كيكون عرضة لحادث السير؟ شكون هو؟ سي لو بييتون امبرودون، يعني الغير الحذر، الغير منتبه في الطريق، يقدر يتعرض في اي لحظة لحادث سير. صافي، غادي نديرو هنايا سي لو بييتون كي داير امبرودون. شتي كانت عندنا برودون زدنا لها ان، شنو حصلنا؟ تبدل كاع لو سونس د الكلمه، تبدل، كان برودون رجع لو كونترير ديالها امبرودون. كومون فوتيل ترافيرسي اون رue؟ كيفاش خصنا نقطعوا واحد الطريق؟ il faut traverser la rue prudemment. صافي، il faut traverser la rue prudemment. Comment on devient la voiture quand on roule à grande vitesse؟ كيفاش كترجع السيارة ملي كنكونوا كنسوقوا بسرعة، يعني بسرعة فائقة؟ كترجع elle devient incontrôlable. صافي، elle devient incontrôlable. La question numéro 6. Quel mot peux-tu trouver à partir de chaque mot qui t'a permis de répondre aux questions؟ يعني شنو الكلمات يعني الكلمات الأخرى اللي لقينا à partir من هاد لي مو هادو اللي يساعدونا على الإجابة. بحال مثلا في الجواب الأول rouler lentement، شنو الكلمة اللي كاينة تما اللي نقدروا نحصلوا على كلمة أخرى تما؟ هي lent، يعني بطيء. شنو زدنا لها؟ زدنا لها مون، زدنا لها لو سوفيكس. لو بييتون امبرودون عندنا برودون، ياك برودون. شنو زدنا لها؟ زدنا لها لو بريفيكس ان، وعندنا il devient incontrôlable. هذه التالية il devient incontrôlable، عندنا فيها بريفيكس وعندنا ابل سوفيكس، والكلمة اللي نقدروا نحصلوا عليها هي كونترول. صافي، كلمة جديدة. Je m'entraîne, entoure le radical et souligne le suffixe. دابا غادي ندوروا على الاصل ديال الكلمة وغنسطروا على لو سوفيكس اللي زدنا له في الاخر. هنايا غاراجيست، غاراجيست فين هو لو راديكال؟ هو غاراج، غادي ندوروا عليه. وشنو هو لو سوفيكس؟ هو است. correction، le radical c'est correct وزدنا لها sion. parfaitement، le radical هو parfait، le suffixe c'est mon. policier، le radical c'est police زدنا لها ي IER. sûrement، le radical c'est sûr زدنا لها mon. lavable، le radical c'est lave زدنا لها able. D'accord? Entoure le radical et souligne le préfixe. D'abord le préfixe. Le préfixe قلنا l'élément qu'on place devant le radical، يعني في الأول قبل الكلمة. هنايا déformé، فين هو le radical؟ هو formé، ياك؟ غادي ندورو عليه. Et on va souligner le préfixe, c'est D. Retrouver, c'est trouver. Le radical, et on souligne re. Introuvable, le radical, c'est هادي راه فيها جوج. Trouver فيها le préfixe et le suffixe able. صافي؟ حنا غادي نسطرو عليها كاملة، ولكن هذا لا ندورو عليها بلوتو.
وغادي نسطرو على ان. شتي هادي انتروفابل بحال انكونترولابل فيها لو بريفيكس اي لو سوفيكس ابل. مالادغوا فين هو لو بريفيكس؟ هنا هو ادغوا. لو راديكال لو بريفيكس هو مال. ليزيبل ou bien illisible le radical هو lisible. Le préfixe c'est il. Impossible le radical c'est possible. Le préfixe c'est un. Complète avec les suffixes et les préfixes suivants. عطينا هنا دي préfixes et des suffixes. حنا غادي نكملو بهم لي phrases ديالنا. Le chauffeur roule lentement كما شفنا في لا phrase ديالنا. غنزيدو لها هادي mon lentement. Il démarre son moteur. Il redémarre. À midi, la circulation est dense. يعني غنديرو action circulation. En voiture, il faut éviter le يعني في السيارة خصنا نتجنبو le chauffage en été. Âge. Dans chaque liste, on tourne le mot qui n'a pas de préfixe. يعني في كل مجموعة في كل ليستا غادي ندورو على الكلمة اللي ما عندهاش لو بريفيكس. بحال هنايا contenir, soutenir, retenir, tenir. الكلمة اللي ما عندهاش لو بريفيكس هي tenir. هادي عندها غو ياك. هادي شنو عندها سو. هادي عندها كون. هادو ما طالبينهمش زعما هنا باش نسطرو عليهم. انا بينتهم لكم. عندنا هنا دير ميدير غودير بريدير. هادو كلهم لي مو ديريفي ديال دير مشتقات ديال دير. يعني دير هي اللي ما عندهاش ان بريفيكس. هادي عندها مي هادي عندها غو هادي عندها بري. défaire refaire faire et malfaiteur. هادو ايضا ce sont les mots dérivés du mot faire. و faire هي اللي ما عندهاش le préfixe. هادي عندها mal هادي عندها غو هادي عندها دي. Forme des mots à partir des verbes suivants en ajoutant les suffixes âge, able ou action. عطينا هنايا des verbes حنا غادي نكونو منهم des mots كلمات انطلاقا من هاد لي suffixes هادو غنزيدوهم لهم. بحال هنا réparer شنو غادي نديرو لها؟ واش هادي ولا هادي ولا هادي؟ réparation إصلاح. réparation. laver laver نقدروا نديروا لها lavage كما نقدروا نديروا لها lavable. lavable يعني قابل للغسل واللافاج هو الغسل. صافي. laver نديروا لها lavage ياك. وكما نقدروا نديروا لها lavable. afficher نديروا لها affichage. âge هنايا manger شنو غنديروا لها؟ mangeable. غنديروا واحد الاو بعدا هنايا وعاد غنديروا ديك ابل. صافي باش نقراوها mangeable. الا ما درناش الاو شنو غنقراوها؟ mangable وغادي تكون خاطئه. صافي mangeable زيدو الاو. passer شنو غنديروا لها؟ passage. âge. je m'évalue entoure l'intrus dans chaque liste. يعني غادي ندوروا على الكلمات الداخله في كل لائحه كلمات. بحال مثلا doucement relire gentiment promptement.
شنو هو الكلمة الداخلة هنايا؟ هنا دوسومون شوفوا شنو زادوا لها ان سوفيكس، زادوا لها ان إليمون يعني ابخي دوسمون. هنا غولير عندنا لير وزايدين لها بريفيكس، زايدين لها في الاول غو. جونتيمون هنا زايدين مون وهنا زايدين مون، دونك الكلمة الداخلة هي غولير. هادو كلهم زايدين لهم دي سوفيكس وهادي زايدين لها بريفيكس. هنا ديفير retourner profondément et redémarrer كما كنلاحظوا هنايا ديفير هذا سي ان بريفيكس، retourner زايدين لها بريفيكس غو، redémarrer زايدين لها غو، هنا profondément زايدين لها سوفيكس مون في الاخر. دونك هذه هي لانترو، كلهم عندهم دي بريفيكس، هذه الوحيده اللي عندها ان سوفيكس. À partir des mots suivants, forme des mots nouveaux en ajoutant un suffixe ou un préfixe. عندنا هنايا des mots احنا غادي نحصلوا على كلمات جديدة، كل مرة بغينا نزيدو سوفيكس ولا préfixe. بحال مثلا irrégulier، شنو غادي régulier شنو غنديروا لها؟ نديروا لها irrégulier. زدنا لها زدنا لها préfixe. ولا نقدروا نديروا régulièrement نزيدو لها ان سوفيكس. عندنا lire غادي نديرو relire نزيدو لها لو بريفيكس غ، ولا نديرو لها lisible ياك نزيدو لها لو سوفيكس إيبل. عندنا بولي شنو غنديرو لها؟ بوليتيس يعني الأدب، بوليتيس. ولا نديرو لها شنو؟ امبولي نزيدو لها لو بريفيكس ان. هنا زدنا لها ان، هنا زدنا لها اس. عندنا لون كيما ديجا شفنا نديرو لونتومون ياك زدنا لها مون، ولا نديرو لونتور غنزيدو لها شنو؟ اور لو سوفيكس صافي. هنا قالك دون دو مو افيك دي سوفيكس، نعطيو جوج كلمات عندهم دي سوفيكس يعني غنزيدو لهم لي زيليمون في لا فان دو مو صافي، ou bien après le mot. هنايا لي سوفيكس قلنا اللي كنديروهم في الاخر ديال الكلمه، بحال مثلا هنا غنديرو énormément هي بحال بوكو، زدنا لها مون، لو راديكال هي énorme. ولا غادي نديرو هنا الكلمه التاليه. هنايا نسيتو درت لكم كلمه في عود ما ندير لو سوفيكس درت لو بريفيكس ورجعت مسحتها. هنايا قلنا انورميمون زدنا لها مون. هنايا شنو غادي نديرو لها عاوتاني شي كلمه اخرى نزيدو لها سوفيكس في الاخر، غنديرو شونتور صافي. زدنا لها اور، لو راديكال هو شون ياك الغناء لو شون، وزدنا لها اور شونتور المغني. هنايا دون عاوتاني دو مو افيك دي بريفيكس. دابا غنزيدوهم لي بريفيكس يعني لي زيليمون كون بلاس دوفون لو راديكال. بحال غادي نديرو مثلا revoir صافي revoir. شنو زدنا لها؟ غ يعني voir يعني pour une deuxième fois. lire et relire يعني شي حاجه كديرها وكتعاودها. شنو غنديرو كلمه اخرى؟ غادي نديرو irréel يعني شي حاجه يعني خياليه ماشي واقعيه صافي. كاينه لو ريال الواقع و irréel. شنو زدنا لها؟ ir لو راديكال هو réel زدنا لها ir صافي. وصلنا à la fin de la séance mes chers élèves. Merci pour votre attention et à la prochaine séance Inch'Allah.